عوض شاب في أول العشرينات، هادي وراسي، يشتغل مع أبوه في الغيط، وكل يوم بعد المغرب يرجع ياكل وينام بدري. بس في يوم حصل اللي قلب القرية كلها. عوض مرجعش من الغيط. أبوه خرج يدور عليه، وبعد ساعات من النداء واللف ملقاش ليه أثر. بس سمع حاجة، صوت خافت وناعم بيقول: عوض، تعالى يا عوض. الصوت جاي من ناحية الترعة اللي ورا الغيط، الترعة اللي معروف إنها مش مظبوطة. ناس كتير اتقال إنهم غرقوا فيها، بس الجثث عمرها ما كانت بتتلاقى. عدت ليلة واتنين وتلاتة، والكل بدأ يقول إن الدهة ندهته. بس اللي حصل في الليلة التالتة محدش نسيه. في عز الليل، الساعة كانت 2 بالليل، الباب اتخبط خبطتين خفيفة. الكل اتخض، لكن لما فتحوا لقوا عوض واقف وهدومه مليانة طين، رجليه حافية وعينه فاضية. دخل من غير ما يبص لحد، قعد على الأرض وقال بصوت خافت: رجعت، بس هي لسه بتندهلي. من أول لحظة كان واضح إنه اتغير، بقى بيقعد بالساعات ساكت بيبص ناحية الشباك ويسمع حاجة محدش غيره بيسمعها. وكل يوم قبل الفجر يقوم يقف يبص ناحية الترعة كأنه بيستناها. ولما سألناه قال جملة غريبة: هي مش وحشة، كانت بتعيط لوحدها وقالت لي لو حبتني هسيبك ترجع. وبدأ يكرر الجملة كل ليلة: أنا حبيتها وهي وعدتني. بدأت تحصل حاجة غريبة. كل يوم الساعة 2 وتلت بالظبط البيت كله يبرد فجأة، والكلاب تعوي، والشجر يهتز من غير هوا. وأكتر من مرة كانوا بيسمعوا صوت ست بتنادي: عوض، ارجع لي يا عوض. وفي مرة أمه دخلت أوضته، لقيت مرسومة على الحيطة وش ست مش باين منها غير عيون سودة واسعة وفيها دموع. قرروا يجيبوا شيخ من كفر قريب اسمه الشيخ رضوان. أول ما دخل البيت قال لهم بصوت واطي: الولد ده روحه لسه معلقة عند النداهة، هي سايباه مؤقتا، بس لو ما تصرفناش هتاخده نهائي. وبدأ يقرأ قرآن، وعوض بدأ يصرخ صراخ من اللي يخلي البدن يقشعر، وقال بكلام مش مفهوم: سابت لي علامة، سابت لي ريحتها، سابتني بس ترجع. الشيخ مرضيش يقول التفاصيل، بس